ناوي تاكلي من التفاحه دي؟ في ايه؟ التفاح ده مسمم، فريق الفريسه عملوه عشان احنا ناكله ونموت. يا بنت هو انت تعرفي حد من فريق الفريسه؟ لا طبعا ما اعرفش حد، اعرفهم زي دول اعدائنا. امال جبتي التفاحه دي منين؟ دي كانت واقعه هناك كده على الارض، بتاخد لك واحده. بس تعالي معايا، انا هعرفك على الصيادين كلهم. كلهم؟ هو في حاجه؟ انت مش صياده زينا؟ لا طبعا صياده، انت مش شايف اللون الاحمر ولا ايه؟ يلا بينا اتفضل. اسمي ادم على فكره. تعرف واحده اسمها كارما؟ لا، مين دي؟ واحده كده لو شفتها ابقى موتها. اسراء ده كريم رئيس فريق الصيادين. هاي. ايه ده يا ادم، انت جايب لنا فريسه ولا ايه؟ فريسه ازاي يعني؟ انت مش شايف اللون الاحمر ولا ايه؟ لا دي اسراء صياده معانا. قول له يا عم. اما دول يوسف وسيف معانا برضو في فريق الصيادين. الله، يوسف وسيف انتوا توأم؟ هو انت جايه تهزري؟ لا عادي، انا بسأل بجد.